الراوي نفسه كان قرفان منه، اول ما يلمحه او يشم يقول لك اهو النتنج، يلا يا عم نمشي. السلام عليكم ورحمة الله. اولا انا ما غبتش كتير، ده هي فترة صغيرة بس انا اسف طبعا عنها. وعامة انا محضر روايات كتيرة فان شاء الله مش هيكون في غياب تاني. وشكرا بجد لكل حد سأل. حلقة النهاردة هتكون مراجعة بدون حرق لرواية من اهم الروايات السياسية، وهي 1984. قلت لازم لما ارجع بحاجة قوية، واللي تعتبر اشهر اعماله بجانب مزرعة الحيوان، ده غير انها من اهم الاعمال الادبية اللي تم كتابتها بشكل عام. وتم نشرها سنة 1949 ومصنفة ضمن أفضل 100 رواية. وندخل في المراجعة بقى على طول اللي أنا متحمس ليها جدا. بتدور أحداث الرواية في لندن بعد ما خربتها الحرب، ونتج عن ده إن العالم بقى مقسم لثلاث تحالفات ومناطق متنازع عليها. ولندن بتقع في تحالف أوشيانيا أو أوقيانيا، اللي جهاز الدولة بالكامل مشكل فيها من 4 وزارات: وزارة الحقيقة اللي بتعتني بالأنباء والترفيه والأخبار والفنون الجميلة، وزارة السلم ودي المختصة بالحرب، وزارة الوفرة ودي المختصة بالاقتصاد، وأخيرا وزارة الحكم ودي اللي بترعى القوانين والنظام وأكثرهم تأمينا. ده غير إن جميع الأماكن وحتى كمان البيوت محطوط فيها شاشات بتقدر تراقبك طول الوقت طالما أنت في مجال رؤيتها، وتقدر تلتقط أي صوت فوق حد الهمس، وكمان معدل ضربات قلبك، ولو عكيت شرطة الفكر هتشرفك. والأماكن العامة اللي ما فيهاش شاشات محطوط فيها ميكروفونات مخفية. والأمور دي كلها خلت وينستون سميث، وده شخص بيعمل في وزارة الحقيقة ولكن مش عاجباه الأوضاع خالص، وده خلاه يتهور ويقرر إنه يكتب مذكراته من أجل المستقبل. 1984 هي رواية استشرافية ديستوبية سياسية من الدرجة الأولى، وهي وقتها كانت رواية متنبئة بالمستقبل المظلم للشعوب في ظل الحكم التوتاليتاري أو الشمولي. سيب المصطلحات دي على جنب في حلقة الحرق، هتكلم أنا وأنت مع بعض براحتنا. أسلوب السرد في الرواية بتشعر إن هو مفكك، الريتم نفسه مش متوحد ولكنه متسلسل، يعني الحدث الأول بيحصل وبعد كده التاني وهكذا. ولكن مرة هتلاقي الراوي بقى بيقرا لنا من مذكرات وينستون اللي بيكتبها بنفسه ولكن بأسلوبه هو بصياغته هو. مرة تانية هتلاقي الريتم اتغير خالص زي لما بقى بيقرا لنا من كتاب جولدشتاين. هنا انت بتلاقي نفسك اتخطفت فجأة من رواية لكتاب، الريتم اتلجم بعد ما كان حيوي. والراوي هنا بقى مجرد شخص عادي بيسرد لنا معلومات مكتوبة في كتاب ووجهة نظره بقت معدومة. ده غير ان الراوي مع انه حد مش مشارك في الاحداث بس مشارك برأيه، يعني بيقول تعليقات وتحليلات، إلا إنه ما بيقدرش يدخل بحرية في وعي الشخصيات إلا وينستون. هو متلبس وينستون فقط، عارف كل حاجة عنه من مشاعره ومخاوفه، إيه اللي بيدور جواه، حديثه الداخلي، ذكرياته، أحلامه، هلوسته. مسيطر بشكل كامل على وينستون، ملازمه زي ظله، ما بيروحش لشخصيات تانية ويسيبه، بيخاف يتوه، هو قرين وينستون. وده خلاه راوي عليم فقط باللي يخص وينستون. باقي الشخصيات هو متساوي معانا في فهمهم ومعرفة أمور عنهم، سواء الأمور العامة المعروفة عنهم من الجميع وعلى رأسهم وينستون، أو الأمور اللي هم بيقولوها بنفسهم وهو بيسردها على لسانهم. ده غير إن الشخصيات التانية لازم تيجي في إطار زاوية نظر الراوي، يعني لازم تيجي قدامه علشان يبدأ يتكلم عنهم. هو راوي تنك ما بيروحش لحد. وكان في محاولة لإضافة لمسات خفيفة بس للأسف ما كملتش. شوفوا لما وينستون كان بيتمشى في الشارع وحديث الناس عن اليانصيب، شوفوا الراجل العجوز مع عامل البار، كان في خد وهات خفيف قوي بس كان في بوادر. ويا ريت ده لو كان كمل شوية معانا كمان، لأن الرواية تقيلة قوي قوي، فبجد كنا محتاجين هدنة. حبكة الرواية هي حبكة بسيطة، الحكاية كلها بتدور عن وينستون سميث اللي بيعمل في وزارة الحقيقة، واللي بنمشي معاه في الأحداث واحدة واحدة علشان يبان من خلاله الوضع العام للمجتمع في ظل الحكم الشمولي. ولو صنفنا الحبكة تصنيف وصفي ليها فهتكون من ضمن حبكات الشخصية، وتحديدا حبكة التجربة أو الاختبار، واللي هي بتعرض حال بطل ودود يعني مش مكروه بيتحط في أوضاع صعبة قوي ومش معروف هيتصرف ازاي. نمط الرواية بشكل عام هو نمط استاتيكي، نمط بطيء مش حيوي من ناحية كل حاجة: أحداث، انتقالات، شخصيات، وده انعكاسا لسياسة الاستلاب اللي كانت موجودة. الاستلاب هو السلب أو الأخذ، سواء بقى كان بالقوة، بالإكراه، بالخداع، أيا كانت الوسيلة. وفي الرواية الاستلاب تم تطبيقه بجميع أشكاله، وونستون لخص الاستلاب في جملة واحدة بس هتعرفها أول ما تقابلها: ولأن التحركات الخارجية مش كتيرة وده عشان الظروف المحيطة، فده خلى فيه تحركات كتيرة داخل وعي وينستون كنوع من التعويض. ما بنتحركش خارجيا كتير فبنتحرك داخليا أكتر من استرجاع ذكريات. وهنا الريتم كان بياخد منحنى درامي شوية لما وينستون بيسترجع طفولته وبيفتكر أمه وأخته، لتفكير في اللي بيحصل واللي هيحصل، لهلوسة، لحديث داخلي. وده خلى الزمن الطبيعي يتلاشى شوية، ياخد له جنب، واللي حل محله الزمن النفسي لوينستون بقى هو اللي بيتصدر المشهد، سواء بقى عن طريق الأحلام، السفر بعقله للماضي، الهلوسة، أو بسبب حالته النفسية وعدم معرفته اللي مر عليه من زمن طبيعي كتير ولا لأ. وأحيانا كان بيتم التنقل ما بين الزمن الطبيعي والزمن النفسي في مشهد واحد أكتر من مرة، زي مشهد التمارين الرياضية، عمالين نتنقل ما بين جسم وينستون اللي هو خاضع للتمارين الزمن الطبيعي يعني،
وما بين عقله اللي سافر للماضي اللي هو الزمن النفسي. ده غير التراتبية الاجتماعية اللي واضحة قوي في الرواية ما بين شخصيات مرفهة وشخصيات بتمارس بطولة البقاء على قيد الحياة، على رأسهم وينستون نفسه. الأمر ما توقفش فقط عند التفرقة بين المسكن والعمل والمعاملة، ده راح للأكل والشرب، لا وكمل كمان. لغة الرواية كانت بالفصحى سواء كان السرد أو الحوار، والأسلوب طبعا كان أدبي، وهي لغة مكثفة. ومكثفة بيقصد بيها إن جواها رمزيات ومعاني وإسقاطات ورسائل كتيرة، يعني محتاجاك تشغل عقلك فيها، ما تاخدش المعنى زي ما هو، مش كل حاجة هتلاقيها على السطح. يعني هتلاقي نفسك وانت بتقرأ بتاخد وقت في الصفحة، بتفكك الجملة، بتفكك المعنى، بتبص كده وتبص كده، ويمكن ترجع تجيب الصفحة من أولها تاني علشان تهضم اللي بيتقال بشكل كامل. كلام كده بيني وبينك وما تسيحش، أنا قعدت في أول 50 صفحة حوالي 4 ساعات، من وقتها قلت مش هقرأ للراجل ده تاني. قرار اتاخد، ما تحاولش ترجعني. أما بقى حوارات الرواية فدي مستوى تاني من الإبداع، وخصوصا اللي هو الحوار الطويل، أطول حوارات الرواية. ومش عايز ألمح بس عن شخصياته علشان مش عايز أفسد عليك أي تصور. حوار مرهق ذهنيا لأبعد حد. أورويل إزاي حمل الأفكار دي جواه وعكسها وجسدها في شخصياته. الحوار بيجمع بين الفلسفة، الشك، الذكاء، الغباء، المكر، العجز. قول كل حاجة انت عاوز تقولها. انت هتتفاعل مع الحوار ده بشكل قوي قوي، هتستفز بشكل صعب، انت هتخرج عن شعورك. لا يا جماعة، لا، دي شخصيات بتتنفس، محدش يقنعني ان ده كلام مكتوب على ورق. ده غير ان الوصف كان في قمته في الحوار ده. حرفيا انا كنت في المكان اللي اورويل عاوزني اكون فيه، انا كنت شايف كل حاجة. لان الوصف قايم على مبدأ الاستقصاء، ان هو يوريك كل حاجة. اورويل مش بخيل خالص في الوصف، من شخصيات لبيئة محيطة، انفعالات وتفاعلات، حتى كمان لازمات الشخصيات زي لازمة النضارة بتاعت اوبراين. اورويل ربطك بشخصياته وخلاك فاكرهم دايما، علشان عارف انك اولا ممكن تنسى الاسامي زيي، تاني حاجة ان الراوي متلبس وينستون فعلا ما يعرفش اسماء الناس دي، فالاسماء اتركنت على جنب. واورويل بقى اهتم ان هو يعمل لك علامة مميزة، وصف مميز. يعني مثلا عندنا البنت ام شعر اسود تقيل والبنت ام شعر بلون الرمل. اول ما الوصف ده بيتقال خلاص انت عارف دي مين ودي مين. وكمان عندنا الراجل اللي بيقاكي، لا في انبهار، والراجل عديم الدقن، والراجل شبيه الجمجمه. اسمهم سعيد اردغانه ومستمع منفاخ وتوفيق العنخ وعلي زندعانه وزوفي علي وليله جامده قوي سعادتك. واورويل قال يدلعنا اكتر، وراح عامل لنا علامه مقرفه زي الراجل اللي بيعرق كتير، اللي بتشم ريحته قبل ما تشوفه. الراوي نفسه كان قرفان منه، اول ما يلمحه او يشم يقول لك اهو النتنج، يلا يا عم نمشي. لا، هنا اورويل عمل اهتمام كبير للوصف، في اهتمام بالتفاصيل من منازل، اماكن، شخصيات، بيئه محيطه، او حتى تفاصيل الحدث نفسه، حتى لو مفيش حوار بيحصل. يعني تحركات عامه الناس وتصرفاتهم، واحده واقفه بتنشر وبتغني، اتنين بيتخانقوا على نصيب. حاجات ممكن ما تفيدش في سياق الاحداث، ولكنها بتدي حيويه للروايه، بتدخلك انت جواها. 1984 روايه متعبه نفسيا، مرهقه فعلا. اورويل في الروايه دي حط لك تفسير واقعي لحاجات كتيره بتحصل ولتغيرات كتيرة، وادالك فهم أعمق للأساليب وللسياسات. 1984 رواية مش للتسلية، ولكنها رواية للفايدة، بس فايدة مختلفة عن أي فايدة ممكن تاخدها من أي رواية تانية. ولازم تقراها، لأنها ما ينفعش ما تتقريش. ما تروحش الرواية دي وانت مكتئب، لأنك هتكتئب أكتر. وحتى لو انت مش مكتئب برضك هتكتئب، ولكنها كآبة بفايدة. صفقة ممتازة. وتقييمي ليها 9.5 من 10. واستنى ان شاء الله حلقة عن الكلام بحرية عن الرواية. ما تنساش اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس، وجدعنا منك شير الفيديو مع اصحابك. كان معاك سعيد محمد، شكرا للمشاهدة، وقابلك ان شاء الله الفيديو الجاي.